السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في حالة جيدة. مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على الفئة الغير مجبرة انها تدوز تي سي اف او الدلف نيفو A2 من اجل الحصول على بطاقة الإقامة ديال 10 سنوات ديال الفرنسية. هذا السؤال كيتسولني او كيتطرح عليا بزاف ديال المرات في التعاليق او في الخاص، اللي كيقولوا لي خويا خالد مثلا عندنا دبلوم اكس، واش ممكن انني يتقبل لي او لا؟ مثلا عندي شي فورماسيون، واش ممكن اخويا خالد تقبلنا الفورماسيون بلا ما نمشي ندوز الدلف او ندوز تي سي اف ونخلص ونحماق وباش نحصل على بطاقه الاقامه ديال 10 سنوات؟ اخوان، على بركه الله نبداو شكون هما هاد الناس اللي هما غير مجبرين انهم يدوزوا هاد تي سي اف او الدلف نيفو A2. اول فئه بالنسبه لي اللي هي الناس اللي بصفه شنقول لكم بصفه يعني عامه من اي دوله، لاجئين. يعني اي لاجئ في الديار الفرنسيه ما يبغي يدفع البطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات، فهو ليس مجبرا باش يجتاز هذا الامتحان ديال التي سي اف او الدلف نيفو A2. هذه كانت اول فئه اللي هي غير مجبره. ثم الفئه الثانيه اللي هي الناس اللي فايتين 70 سنه، ربما شي واحد جا شويه يعني عنده كدا 60 عام 67 عام، وقدر انه يدفع يعني ظروف ساعدته باش يدفع بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات، وواخا عاد جا ودا 70 عام. في هذه الحاله هذه بلا ما يمشي يدوز تي سي اف، ما عنده ما يدير بالنيفو A2، ياخذ بطاقه الاقامه بسهوله وما عنده حتى شي مشكل. بالنسبه للفئه الثالثه هما الناس اللي عندهم اكثر من 15 سنه في الديار الفرنسيه. طبيعه الحال ملي كنقول اكثر من 15 عام في الديار الفرنسيه، سيتادير ديجا تكون عنده بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات مثلا، ولا ماشي شغله، ولا عنده 5 سنين واخا هذه شي شويه ما كايناش، ولكن غتكون عنده مثلا داز 5 سنين وابخي عنده 10 سنين، هي 15 عام، والقانون عاد خرج هذه تقريبا شي عام ونص، وقيلا خرج في 2000 في الاخر ديال 2019 خرج هذا القانون. ودابا غادي يمشي يدفع على كارت يعني بطاقه الاقامه ديال 10 سنين، واش مجبر انه يدوز تيست ديال A2 لان القانون تبدل. بطبيعه الحال لا، غير مجبر انه يدوز هذا التيست، لانه طبيعه الحال كما تكون القانون كيقول اكثر من 15 سنه في الديار الفرنسيه. هنا غنجيو الفئات المهمين اللي كيتسولوني بزاف هما الناس اللي قراو في فرنسا عامين. يعني جيتي لفرنسا قريتي في لافاك ولا جو سي با فين قريتي عامين ديال القرايه في الديار الفرنسيه، فهذا كيخول ليك ما تدوش هاد التي سي اف ولا الدلف في فرنسا، وغادي تمشي تدفع في لا بريفكتور يعني كتجوستيفي انك قريتي عامين، ولا ربما حصلتي على ديبلوم كتدفعوا. انا جاي لهاد الفئه ديال الدبلومات كتدفعوا معاك وسي بون، انت كتاخذ ديك الساعه بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات في الديار الفرنسيه. ثم الفئه بالنسبه لي الفئه اللي هي الفئه الخامسه ولا السادسه واقيلا، وهما الناس اللي قراو في المغرب عندهم الباك. هنا الباك ولكن انا ما قبلوش، ما كيهضروش مع صحاب الباك في الناس اللي غيدفعوا بطاقه الاقامه ديال 10 سنوات، اللي مقبولين اللي عندهم دوغ، يعني عنده عامين مور لافاك او لا اكثر. هاد الناس هادو مقبولين، يعني ما محتاج انك تدوز سميتو، ما محتاج تدوز التيست ديال الدلف او لا التي سي اف. هنا قبل ما ندوز لهاد النقطه اللي المواليه، الناس اللي كيكونوا جبتوا معكم دبلومات، واخا باش نسبقها عندي في الترتيب ديال الاخرى. المهم ندوز حنا للقرايه دابا، يعني جبتي معاك الدبلوم ديال الدوغ، ولا جبتي معاك ديال لافاك، ولا جبتي معاك ديال لا ليسونس ولا كذا ولا كذا وكذا وكذا، باش كندوزها في الديار الفرنسيه ما كنجيش كندفع، خصني ندوزها في واحد كنمشيو للانترنيت وكتدخلوا كنسموها المقارنه ديال الدبلوم، باش الدبلوم ديالك كيولي ايكيفالون ايسي اون فرانس. شنو كندير؟ الناس اللي زعما الناس اللي قرينا راه عارفينها، الناس اللي عاد جاو انا كنقول لكم ادخلوا لواحد لو سيت سميتو انيد ناريس، كتدخل
كتبع لي ديمارش اللي سميتهم المسائل شنو غادي يطلبوا ليكم، وكتسكاني الدبلومات ديالك وكتدفعهم ليهم وكتخلص 70 اورو كتخلص وكيردوا عليك. الا كان الدبلوم ديالك ايكيفالون ايسي اون فرونس راه تيجاوبوك اكسبتي سي بون راه كلشي مزيان. في حال ما الدبلوم ديالك ما دايش كتغومبورسا في ديك 70 اورو ديالك كتغومبورسا فيها كيردوها لك. دونك ملي حنا نهضروا يعني الدبلوم ديالك اكسبتي دايز مزيان يعني صافا، هو اللي كتدفع غيعطيك واحد الورقه واحد لاتيستاسيون بها ديك الساعه كتعطيها في منين كتمشي تدفع في لا بريفكتور، هي اللي كتدفع. ما كتدفعش الدوك ديالك ولا لا ليسونس ديالك ولا الدكتوراه ديالك ولا جو سي با، ما كتدفعش داكشي، كتدفع داكشي اللي خديتي من داك لو سيت لانه اقر بان الدبلوم ديالك راه هو ايكيفالون ليسيون اون فرونس. ثم غنجي فئه اللي هي فئه 6 ولا 7 اللي هما اللي عندهم الناس عندهم الاعاقه، يعني عندهم هانديكاب يعني هانديكابي. هنا ماشي اي هانديكابي، هنا نقول لكم مثلا شنو كاين. المهم قبل ما ندخل شكون هما الفئات شكون هما الناس اللي مقبولين، عندنا واحد النسبه مئويه هنا في فرنسا يعني خص تكون هانديكابي مثلا في 30% 40% 50% عاد كدوز. نورمالمون كانت 80%، دابا ردوها 50%، يعني مزيانه تكون عندك فايته 50%، ما بقاش 80%، يعني تكون عندك ديك الاعاقه 50% راك دايز ماشي حتى 80%، يعني من 50 60 70 80 راه صافا دايز. شنو هما هاد الهانديكاب هادو؟ هو الناس اللي ما كتسمعش مثلا مزيان، اولا ما كتشوفش، اولا عنده يعني مشكل بسيكو، اولا ما كيفهمش. المهم المشاكل اللي ما كتخونش ليك انك دوز داك الامتحان. اوكي، مش شحال هادي في القانون كانوا كديروا واحد الورقه كتكون عندك انك واحد الورقه كتجوستيفي بها انك هانديكابي. دابا شويه زادوا زيرو كيطلبوا لكم يعني السيرتيفيكا ديال الطبيب ديال الميدسان، كيقول لك ان هاد السيد يعني كتمشي كتكون ديجا عندك واحد الورقه وكتمشي عاد كدوز عند الطبيب، هو الطبيب هو اللي كيشوفك وكيعطيك واحد الورقه انه كيقول هاد السيد هذا مثلا عنده الاعاقه واحد 60%، ما كتخونش ليه انه يدوز داك الامتحان ديال الدلف او التي سي اف ولا نامبورت كالامتحان اللي انت باغي دوزو مستقبلا. في هاد الحاله هادي الا كان الطبيب خون ليك او عطاك لاتوريزاسيون انك ما تدوزش الامتحان سا سي بيان، دونك ما غاديش تدوز الامتحان. ثم هنا غنجي 7 الناس اللي كيقولوا لي ولا 8 الناس اللي كيقولوا لي خويا خليل دوز انا فورماسيون في هادي او لا دوز فورماسيون في هادي او لا دوز فورماسيون في هادي. اللي غادي نقول لكم شوف اي واحد عنده بروفي بروفيسيونيل ايسي اون فرونس، يعني شي حاجه بروفيسيونيل دوزتي واحد الفورماسيون اللي بروفيسيونيل، فراه دايزه راه مقبوله ليك، كون اكيد مقبوله ليك. مثلا عندك يعني عندك السيرتيفيكا ديال باردون السيرتيفيكا ديال كاليفيكاسيون كوافور دايزه، يعني حلاق دايزه، كون اكيد انك دايزه ما كاين حتى شي مشكل، غير تكون بروفيسيونيل راه دايزه. بيان سور دوزتيها فرنسا، دونك دايزه ما محتاجش تمشي دوز داك التيست. قبل ما انا قلت لكم يعني بروفي بروفيسيونيل يعني راه دايز سا اكسبتي. بعض الناس كانوا كيسخروا لي في الميساج قال لي خويا خليت دوزنا دوز واحد الاخت دوز فورماسيون ديال السوكوريزم ديك ديال الكرونشون اللي كيدوزو مع الكرواسون روج الهلال الاحمر. قالت لي واش مقبوله؟ قلت لها كانت مقبوله. يعني عندك شي واحد يقول لكم يقول لكم دابا مقبوله وتحطوها في الدوسي ديالكم وتقوم خارجه لكم عامين ومضيعين يعني مضيعين راسكم على قبل 120 اورو باش تمشي دوز التيست ديال تي سي اف او الدلف انت الاختيار ديالك. دونك هنا هاد الاتيستاسيون ديال كرواسون روج ما بقاتش مقبوله. كاين بزاف اللي ما مقبولينش. وما نعطيكم اكزامبل مثلا وكاو حصلتوا في شي حاجه خليوها لي في التعليق نقدروا نناقشوا على انا ولا الناس اللي غيشوفوا الفيديو يقدروا حتى هما يجاوبوا. حنا تناقشوا فيما بعضياتنا قاش كاين غيكون مقبول كاين ما غاديش يكون مقبول. دونك هادو بالنسبه للناس اللي كيدوزوا انفورماسيون هنا،
هنا مثلا هو البارحين واحد سولني قال لي انا دوزت فورماسيون ديال سيكوريتي، حيت انا مازال كنقلب بغيت نشوف شنو النوع ديال الفورماسيون. ما عنديش فكره على النوع ديال الفورماسيون شنو الدبلوم اللي كيعطيوه، ولكن انا كنجاوبك من هنا. مثلا كانت البروفي ديالك بروفيسيونيل ولا الفورماسيون ديالك فهي بروفيسيونيل، فهو مقبول بطبيعه الحال مقبول، وما محتاجش تدفع في ما محتاجش تدفع في تي سي اف، ما محتاجش تدفع باردون بريفكتور، ما محتاجش تدفع لهم تي سي اف. ونزيدك يمكن ما محتاج تدوز حتى في الجنسيه. ملي تبغي دوز الجنسيه الفرنسيه ما محتاج انك دوز النيفو ديال بي 1. دونك تقريبا هذا الشيء اللي ممكن نناقشوا في هذا الموضوع ديال الناس اللي هي مقبله انها تدفع بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات في الديار الفرنسيه. كانت شي اشكاليه خلوها في التعليق، ربما ننسى شي حاجه، يا با دو بروبليم. عافاكم، زيدوها عافاكم في التعليق باش الانسان يستافد مزيان، يستافد معنا في هذا الفيديو هذا. وكنشكركم بزاف، مع تحياتي، السلام عليكم.